السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الردود وقام تشتري تسكبتي بريدة تقوسين الراجل وصوص كرسي تنرى كان ربي قام تشتري هاجنشو. يا ذا بريدة أسلوف تاني تسيات تاني أول ربي سنتاخن. حاجات إنسان الدنيا وفابتي تآخرالي ولدي قبل سنهاجم بتشيس. مشايخنا فولك إنسان أركو في حواسة بريدة قبل جاني أسلوف كان اللي خدر بيد أركتين أركتني كمل كينا لرب سانا تاسس. بوليك يا حسن سلاها سوالو هتو لكن هيوتا كريسي أنا خنا كل فم قفت خناني ونبودو تكراني ولا كدي تهري سنجرتو سنو مولا ماي بودو تجرا هرنتي سو أراتو تقاد ديسني خينيا قاد ديسا إسلاما تاريخ قاد ديسا إسلاما سلاتو بچورا بربادي أمو يعني المعروف لا يعرف سنوديني بيتني وقبة تدراتي اسم ديوان تيف تنا أكو مجرتي نابيخا مادة ناكنم ترتين قبابتشو بربادة واي علماء بيا خنقوبتني 1991 في أمريكا كنا كخرجت وكان صدومي في وين تروجيتشو نمني أمريكا كانت تركي علماء أوروبا ترى نما أفوري في شنكوف سنو غردي حواسني أورومو دا هنجو شيخ أحمد طيب سنتي من يوخي شيخ أحمد طاهن ربي غرتني ملكي ساتي نسان حاملتو عالمني كي شيخ آدم أكس شيخ صالح آدم السنتي مني جرا وقا شنتما كبيا خنطورا ولين بوني وقا دبري يو يسام مدرخة ردو بطن شيخ أحمد طه قاف بيجرى علي أمن هيلا سلاسل بازبورا كانت بفمو متى قد يقرأ الجي ما تمت دهيك النيف ما تمت دهيك النيف بازبورا سنة أمانا سندجل أنقتنا حواسة سنيفين دبرسان جين يوم الآي سامي قرارة كانت يو فوتو لالا نمو كانت قد يقرأ الجمال انتو تاريخ بيجي سنجل رتي علماء خيرا دلقمي